أمسيت في ليلة نميمة وتجريح، والحقت بصغار العقول الهزايم، أطفيت عن كثر الكلام المصابيح، وأصبحت ولساني من الذنب صايم. تركتهم بين السهر والتباريح، أشبع رقاد وما بهم جفن نايم، يلوحون وماني بيم تلويح، مقفي بسمعي عن هروج النمايم. ولوني من اللي يربكه كل تلميح، ما كان صرت في مقدم السرب دايم. عاقل ولو يكثر كلام المشافيح، ومحشوم لو زادوا علي التهايم، لني جبل ولا يهز الجبل ريح، وعزيمتي تنطح كبار العزايم، أطيح القايم وإذا قمت ما طيح، ونجاف يوم وطحت بطيح قايم، اللي حضرت أدحم متون الزحازيح، وانطالت الغيبات جبت الغنايم. اللي حضرت أدحم متون الزحازيح، وانطالت الغيبات جبت الغنايم. ولو كنت صيدة في شبوك الطواريح، ما صرت عشق محشمات اللثايم. اللي يبي يزعل بلا ذنب بقريح، ماني ورا طرد المقفين هايم. الهرج واضح ما يبي زود توضيح، حتى ولو بيلومني فيه لايم. أسكت حشيمة للوجه المفاليح، ولا ترى ماني من الهرج صايم. واللي يدور من وراي أي تصريح، لا يستحل ظهورنا بالشتايم، ما فيه داعي يرفع الصوت ويصيح، تراي ساكن في شمال القسايم. في واحد يقول لي بس مو واضح العنوان، يعني شمال القسايم ما يصوم. قلت هذه رمزيه القصيده، يعني انت تبي احط العنوان كامل؟ طالب بيتزا انا ولا شو؟ ليه تطعني وانا ميت بليه؟